الرأي الكويتية. وبالبداية برضو اسمح لي أني أهني الكويت بأعيادها الوطنية. طبعا. يعني الكويت والأردن دولتين شقيقتين تجمعهم القيادة، وهذا الحب بين الشعبين منذ الأزل يعني، فأنا بتشرف أني أكون معكم اليوم. سمي ما شاء الله مثل ما ذكرنا صحفي، مقدم برامج، أيضا عندك هيئات تنسق بين الشباب في الأردن، بالإضافة إلى أنك تكتب أعمال سينمائية. شلون تقدر تنسق بين كل هالشغلات؟ وأيضا يدرس. نعم. تدرس. نعم. ما شاء الله عليك، يعني شلون تقدر تنسق؟ شوف أخوي، هي تنسيق هاي هي تعتمد على إدارة الوقت. يعني أنا درست دورات في إدارة الوقت، يعني فالواحد إدارة الوقت هي مهمة، يعني كيف أنا صح. أنسق يومي، أنسق أوقاتي، أقدر. وبعدين ما دام الطاقة موجودة، الهدف موجود، الرسالة موجودة، الفكر موجود، أكيد راح أقدر أنسق بين كل الأمور اللي أنت ذكرتها. جميل. أرحب فيك مرة ثانية عبد يا الله، أهلا موجود فيك. معنا في برنامج رايكم شباب. أحب أسألك شنو الدافع زين اللي يخليك انك تتحمس وتنطلق وتشتغل في كذا مجال؟ بالبداية الطموح، يعني الإنسان بلا طموح ولا شيء يعني. صحيح. أنا من وأنا صغير يعني كان طموحي اللي هو مجال الإعلام. شوي شوي مع يعني مع الاحتكاك بالمدرسة، مع الاحتكاك بالمجتمع، مع الناس، مع الهيئات، بديت أحس بحالي إنه أنا عندي توجه مثلا للإعلام، توجه للكتابة، توجه نعم. للصحافة. مع ذلك اكتساب الخبرات من الخبرات العملية من الناس، من المجتمع، من الهيئات اللي أنا اشتغلت معها، من الشركات، من المؤسسات الإعلامية اللي اشتغلت معها. فهذا الشيء أنا حكيت لك، يعني برد أحكي لك بالبداية هو الطموح، الطموح هو اللي بيخلي الإنسان يشتغل. فأنا إنسان جدا طموح، يعني طموحي يتعدى حدود السحاب مثل ما بيحكوها. لا أبحث، يعني أنا بحكيها دائما، ما بنبحث لا عن شهرة ولا عن شيء، هو الهدف إنه أنا إنسان شاب عندي طاقة، بقدر أقدم، بقدر أخدم بلدي، بقدر أخدم المجتمع، بقدر أخدم إخواني الشباب، إخواتي الشابات، بقدر أخدم وطن عربي، بقدر أطلع بشيء عربي قوي. أنا كشاب عربي بشتغل على هذا الموضوع. حلو. عبد الله، من خلال مشاركاتك ومن خلال متابعتك المستمرة للأعمال التطوعية، شلون شايف إقبال الشباب سواء كان في الأردن عندكم من خلال هيئات تطوعية ومن خلال وبشكل عام الدول العربية، نعم. إقبال الشباب حول هالمواضيع؟ أنت قبل الفاصل سألتني بالنسبة للهيئات أو الشباب. إحنا طبعا أنا من مؤسسين لعدة هيئات شبابية، من ضمنهم فريق شبابك يا وطن، وهي هيئة شبابية كبيرة يعني تضم يعني في مظلتها 700 أو 800 شاب وشابة في جميع الأعمال التطوعية والمواطنة الصالحة الحقة. هيئة الهيئة الوطنية للمخترعين والمبتكرين، تبني الاختراعات وتوصيلها وتنفيذها على أرض الواقع. الإقبال من الشباب على العمل التطوعي، للأسف إحنا قاعدين نواجه موضوع أو شيء سيء جدا اللي هو ثقافة العيب. إنه أنا شاب مثلا ممكن أكون من العاصمة أو من المدينة الأم في البلد، سين من البلد، ما بحكي عن بلد معين، إنه أنا كيف، أو بنت مثلا، إنه أنا كيف أروح أشارك بعمل، مثلا في اليوم عندنا عمل تطوعي بدنا نطلع ندهن رصيف مثلا، أعمال تطوعية مثلا، بدنا نطلع على بيت غسل سيارة، غسل سيارة، إنه أنا كيف أطلع، إنه هذا شيء عيب إنه أنا أنزل مستواي أطلع، لا هذا شيء غلط. بالعكس العمل التطوعي يعني بيعلمنا أمور جديدة بحياتنا، بيعلمنا نعتمد على شوي، بيعلمنا المسؤولية، بيخلينا في عملية ترابطية ما بيننا وما بين كل فئات المجتمع. مش شرط إني أنا أكون بفئة وأظني بفئة، لا، بشوف كل فئات المجتمع، بحس شوي بالمسؤولية. فإحنا بنشوف جدا في تراجع من الإقبال على العمل التطوعي، ولكن بنحب إنه الكل يشارك. يعني حتى في الأردن جلالة الملك عبد الله الثاني بن حسين المعظم بيأكد على هذا الدور. الشباب عندنا بالأردن الحمد لله مقبلين على العمل التطوعي، في أعمال تطوعية بنرفع فيها الراس بنفتخر فيها بالأردن، بكل الوطن العربي بنتمنى تكون، ولكن ركز أيضا على دور الفتيات لأنه الفتيات شوي بعاد عن العمل التطوعي. صحيح، طبعا الشباب هم أساس المجتمع في كل مكان يا عبد الله. أكيد. طيب من وجهة نظرك شنو اللي يحتاج الشباب؟ شنو محتاجين الشباب عشان هم يشتغلون، عشان هم يوصلون للشيء اللي هم يبونه؟ أحكي لك شيء بنكون صريحين شوي. الشباب بيحتاجوا الفرصة. نعم. يحتاجوا البيئة الكويسة اللي يشتغلوا فيها. مثلا تعالي خليني أحكي لك، أنا في زيارتي للكويت وكنت قبلها في السعودية وفي الأردن وفي مصر أيضا، كثير شباب موهوبين، مش شرط في مجال الإعلام، بالإعلام وبغير الإعلام. نعم. مش لاقين الفرصة، مش لاقين اللي حد، يعني أنا إذا مش بالواسطة ما بطلع، خليني أحكيها بكون صريحين شوي، إذا ما عندي الواسطة أو ما عندي حدا يدعمني ما بطلع. لا، الشباب بحاجة فرصة، بحاجة بيئة عمل، بحاجة تنمية قدراتهم، تنمية نشاطاتهم وتمكينهم، اني اقدر امكن الشاب من الموهبة اللي هو مكتسبها. صحيح. حلو، زين عبد الله، انت ذكرت لنا ان يعني الشباب مو شرط في الاعلام، خلينا نتكلم شوي على الاعلام اكثر، بما انك انت نعم. مقدم برامج ومعد برامج وايضا صحفي من ناحية الاعلام. نعم. شلون ترى نظره الشباب حق الاعلام في وقتنا الحالي؟ بما انك تنقلت يعني من دولة الى دولة عربية اخرى؟ شوف اخوي، احنا الان يعني خلينا نحكيها، المقبول في دولة الكويت كاعلام او كشاشه مثلا ممكن ما يكون مقبول في السعودية، ما يكون مقبول في مصر، المقبول في مصر بيئات اعلامية مختلفة. ولكن نظرتي انا كشاب، انا بدي اكون حيادي الان، ما بدي اكون شاب اعلامي، بدي اكون شاب بتفرج على شاشة، بتفرج الان الجمهور. كجمهور لما انا افتح اقلب بالشاشات اتفرج على في مشكلة في الرسالة. ما هو الاعلام ايش؟ مرسل ورسالة ومستقبل. صح. احنا ما مش هدفنا المرسل يطلع ب quality وبجوده عالية، احنا هدفنا الرسالة اللي توصل للمستقبل بشكل كويس. قاعدين نشوف في قنوات قاعدة تفتح تجارية، في قنوات قاعدة تفتح باشياء خرافية واشياء وهمية، يعني احنا مش عارفين شو توجه القناة. انا كشاب بتمنى من كل المؤسسات الاعلامية اللي بتبث في وطننا العربي على ارجائه من الشمال الى الجنوب انه وضح لي رسالتك، اعطيني رسالة انا كشاب عشان انتمي لك، اصير اتفرجك. يعني انا مثلا سمعت انه، وهذا شيء اكيد يعني، انه برنامج رايكم شباب مش مدحا او مجاملة او اني عندكم، يعني رايكم شباب مشاهد في الكويت في الوطن العربي، برنامج جميل بيأدي رسالة له هدف من القلائل في الوطن يصير العربي. في ردة فعل، في ردة فعل مني انا كشاب انه هذا البرنامج بشدني، يعني انا البرنامج بتفرج عليه، مش انا جبت مثلا موضوع واحد عن اللابتوب وقعدنا نحكي عنه طول الحلقة، لا انت اخذتني من الشمال الى الجنوب الى الشرق الى الغرب، فانت واديت لي رسالة فدتني، مش انا تفرجت بالاخير. يعني قاعدين نشوف قنوات قاعدة تطلع مذيعه، يعني ما تزعلش منا، مذيعه رائعة جدا، بس للاسف لا رسالة لا هدف لا لغة، لا هذا شيء غير مقبول بالنسبة للشباب. انا اوجه لي رسالة انه انا كشاب افهمها، كمشاهد كمستقبل استفيد منها، مش رسالة انه بس انا ابث وخلص. صحيح. طيب بسألك عبد الله، شنو الهموم والمشاكل اللي يعاني منها الحين الشاب الإعلامي العربي؟ هي حكينا بالأول الفرصة، مع اختلاف البيئات الإعلامية، ممكن بالكويت في إمكانيات، في بلد معين ما في إمكانيات. أيضا الإمكانيات الإعلامية لابد أنك أنت عندك طاقات إعلامية في مكان معين، وفر له تقنيا وفنيا، أيضا مع المعدين. يعني ما شاء الله أنتم، أنا بهنيكم أيضا على الأستاذ نايف البشيرة في الإعداد، يعني إنسان رائع جدا. أكيد نوجه له تحية. صحيح. أكيد. فالشاب اللي بيحتاجه بنرد نأكد على موضوع الفرصة، بنأكد على موضوع انه انا اوفر له مكان، اعطيه رسالة صح يوصلها، انا ما اطلع شيء يعني اطلع شاب مثلا انا اعتقاداتي او اللي انا مقتنع فيه شيء واطلع احكي فيه على الشاشة شيء، هذا انا بكون انا بكذب بيني وبين نفسي. صحيح.